جايين قاعدين في لايفك. بالغت يا لا جماعة. مشاعر انت ساكت معي المكسح. الحين المواطن قاعد هنا، المفروض كل زول يحترم نفسه. يا لوش، تخيلي والله الناس بقت بتخاف وبتهرش لأنه بيكونوا خايفين عمر يكبشرهم وينزلهم. طيب يا عمر، انا ما اعمل معاك اتفاق. يا اخي احلى اتفاق، انا ذاتي ما بتفق الا معك انت. انت عارف انه موضوع ال live ده موضوع باعتباره كده انه الكيس فاضي ما فيه شيء. نحن ما نستلم ال direct، رايك شنو؟ يا اخي انا ذاتي اقول لك حاجه، محتواي direct. بحب لوشي. كده. بموت في كده، جيبي لي من جوا بس هاي. من جوا. اي رطل مرسل لك، رسل لي كبشرته. فيسبوك ال Messenger حق ال page، وعندك ال Messenger حق ال account حقي، عندك الانستغرام ال direct كده عندك. لا لا، دقيقة، التراكم بتاعي ارتفع، ثواني. انت يا لوشي جادة ولا انا شكلي نقرص؟ بستمتع، انت ما فاهم. انا دايما بيجيني احساس انه الناس بتستاهل انه بجد غسيلة يكون كده على الملأ، لكن بقول يا اعلى ليه؟ يا اخي اقسم بالله يا لا المبارك النصيحة. الموضوع ده من خلال المشكلة، لكن المشكلة انا اكون من ضمنهم، انا وذاتي واحد من الراقدين ديل اكون مرسل لك. بنتفاوض، عاين عاين، بنتفاوض، ما مشكلة. ما مشكلة، هاي هاي انت عال. لا. انت انا ده لوشي يشطب. عافيني، يعني حتى لو جيت بعينك اعمل فيها نظام ما شفتيني. ما بتذكر ايام الحرب، بداية الحرب وكده، فكانت الناس بترسل لي الحوجات والاستغاثات وكده. فلما قامت كثرة المسجات بقيت بدون ما أعاين للرسائل القديمة هي شنو محتواها شنو، بقيت بعمل screenshot وبنزلها. ليه؟ لأنه كانت كثيرة شديد صراحة، وبعدين بقى يجيني ألم في عيوني، فبقيت ما بقدر أعاين كويس وأطلع وكده. إن شاء الله. سلامة عيونك يا عيوني انت. أو من ضمن ال screenshots الكثيرة الشديد، أنا ما أعرف هم انتبهوا كيف لقوا واحد، يعني okay هو كاتب لي الحوجة الفلانية واحد اثنين ثلاثة، لكن بس تعال شوف المسجات اللي قبل. راقدين شريط. اللي عملوه في الولد، لا اله الا الله محمد رسول الله، مع انه ما كاتب حاجه، كاتب بس بحبك، يعني ما كاتب حاجه ما اياها، كاتب فقط بحبك. ردموه يعني؟ هم يا ريت لو ردموه، بس انتهوا منه. الولد لما جاته عقده نفسيه. بحبك.